المهم حنا نطالبوا هذه الولاية باش تشوف هذا الفريق، لا خاطرش الموس لحق العظم، هاد l'équipe والله لا ça y est. انا تبالي بلي هذه هي la fin تاعها، لا خاطرش غادي كي يروح هاد ال président رانا نعرفوا حنا تموشنت، نعرفوا تموشنتيين، ما كاينش واحد اخر غادي يجي يقدمها من موراه. والسلطات ما يتحركوا خويا، نروح البلدية مبلع علينا، تروح l'APE مبلعه، الولاية مبلعه. رانا نستقبل، جينا عند الوالي هنايا، دخلنا عند ال chef cabinet هذا، قالوا لنا الصبروا، جمعنا 5 دقائق، قال لك ما راهش الوالي، راه en réunion، ما فهمنا والو. رانا نقارعوا، حنا رانا قاعدين هنا تنجيبوا حق الفريق. ماكش نقارع باللي نوصلوا لها حتى لهذا الموصل. les joueurs يجوا يوقفوا عند الولاية باش يدومونديو على حقهم. انا والله هذه انا بالي عمرها ما صرات. en plus تقعد تقارع هنا واحد 2 heures ولا واحد 2 سوايع، انت تسنى، même pas الوالي ما يستقبلكش، يدير الناس يدير كيما ولاده، قال دخلوا ريحوا وما ما جينا هنا باش نشوفوا يعني هذا التهميش هذا اللي راه يشوفه النادي، زعما من ناحية الدعم المالي، كما نقولوا احنا الدعم étatique تاع الدولة، زعما عندنا شوية قليل. احنا درنا وقفه احتجاجية على نقص الدعم المادي من ناحية هذا الفريق، لذا احنا نطلبوا من هذه السلطات الالتفات في هذا النادي، خاطر هذا النادي راه يعاني من الناحية المالية.